Salam alaikum, marhaba bikum pour la dernière partie de la RMN. On va parler de l'intégration du signal ou la multiplicité, ou là le couplage spin-spin. نبداو tout d'abord la courbe d'intégration. شنو هي la courbe d'intégration? Cette courbe غادي تعاوننا باش نعرفوا le nombre ديال les protons équivalents, bien sûr les protons équivalents présents dans un groupe, يعني un groupe de protons في واحد لو سينيال، يعني ان سينيال شحال كيمثل ديال لو نومبر دو بروتون ايكيفالون. غادي نعطيكم ان اكزامبل باش نفهموا اكثر. هذا سي لو سبيكتر ار ام ان ديال لو كومبوزي 1 بروبانول. عنده هاد لا كومبوزيسيون سي 3 اش 8 او، بمعنى كيتكون من 8 ديال البروتونات. لا كورب دانتيغراسيون اي سيل اون روج، هي اللي بالاحمر. هاد لا كورب غالبا هي كتعطيها لنا لاباراي، يعني ملي كنديروا لاناليز ار ام ان كتعطينا هاد المعلومه ديال لا كورب دانتيغراسيون. شنو هما هاد لي فالور؟ هاد لي فالور نقدروا نلقاوهم بوحدنا. هاد لي فالور هما غالبا هاد لا هوتور، هاد الارتفاع، يعني كنحسبوه بالمسطره كو سوا بسنتيمتر مليمتر، يعني كنحسبوه غالبا من هاد الجانب الى هاد الجانب. بالنسبه لكاع لهاد لي بالي، فين ما عندنا ان باليي كنحسبوا هاد لا هوتور وكنحتفظوا بلا فالور اللي عندنا، وكنسميو نقدروا نعطيو اسماء ديال شاك هوتور. نسميو نبداو دائما من اليسار، نسميو لا هوتور 1 H1 H2 H3 H4. دابا باش نعرفوا لو نومبر دو بروتون ايكيفالون في شاك سينيال، يعني شاك سينيال شحال كيمثل ديال لي بروتون، ديال العدد ديال لي بروتون ايكيفالون. كاينه علاقه سهله جدا، وهي كناخذوا اصغر هوتور عندنا، اصغر فالور اللي هي هنا كتمثل لنا واحد، اللي هي لا هوتور H2، وكنقسموا جميع هاد لي هوتور على H2 كالتالي. كنشدوا لا فالور مثلا H1، لا هوتور H1 سا فالور كنقسموها على اصغر هوتور اللي هي H2. بطبيعه الحال كنقسموا لا فالور ديال لا هوتور H1 على لا فالور ديال لا هوتور H2. بحال هنا مثال عندنا 1.9 كو سوا سنتيمتر ولا مليمتر سور 1 كتيغال 1.9. هاد 1.9 نقدروا ناغونديو دائما لا فالور، نقدروا ناغونديو تعطينا 2. ثانيا نفس لا هوتور غادي نقسموها على نفسها، يعني غنقسموا جميع هاد لي هوتور على لا هوتور 2. H2 sur H2 كتعطينا 1. H3 1.9 sur H2 تعطينا cette valeur، et H4 sur H2 تعطينا cette valeur. شنو غادي نديرو دابا؟ غنديرو لا سوم ديال هاد لي فالور 2 plus 1 plus 2 plus 3. لا سوم ولا لا توتال غيعطينا 8، ce qui correspond le nombre des protons في la molécule. C'est bien. هاد لو كا سي بيان. دابا غادي خصنا نشوفو شحال كل سينيال شحال كيمثل ديال لي بروتون ايكيفالون. غادي نعرفوها سهله من بهاد الطريقه. الا كانت هاد العلاقه H1 sur H2 كتعطينا 2، بمعنى هاد لو بروميير بالي ولا هاد لو سينيال كيمثل 2 بروتون ايكيفالون، كنكتبوهم بهاد الطريقه هادي 2H، يعني هاد لو سينيال فيه ولا كيتكون من 2 لي بروتون ايكيفالون، 2 بروتون ايكيفالون. بالنسبه ل H2 كيتكون من بروتون واحد، H3 فيه 2 بروتون 2H، H4 فيه 3 بروتون. نشوفوا un autre exemple. Cet exemple de ibuprofène عنده la composition C13H18O2. كيف ما الطريقه اللي سبقنا كتبنا بها يعني لي هوتور، نعتبروا هذه هي H1 H2 H3 4 5 6 7، وغادي نمشيو بنفس الطريقه اللي حسبنا بها، يعني H1 sur لا فالور اصغر فالور ديال الهوتور عندنا هنا هي تقريبا 0.97، يعني H1 اللي هي 1 على H5 اللي هي اصغر فالور 0.97. وغادي نكملوا H2 sur H5 H3 sur H5 H4 sur H5، بطبيعه الحال même H5 sur H5 H6 sur H5.
شنو غنديرو دابا؟ لو توتال ديال هاد الارقام اللي خرجوا لينا. باردون نسيت واحد لو سينيال هنا H7 sur H5، يعني هنا غادي نديرو لو توتال وغادي نشوفو شحال يعطينا. عطانا تقريبا 18.11 هي اللي هي 18، لحقاش خصنا ان نومبر اونتي. 18 توافق عدد ديال لي بروتون ايكيفالون في ولا عدد الاجمالي لو نومبر دو بروتون توتال في لا ستركتور. دابا خصنا نفرقوا les protons à chaque signal. Le H1 il contient un seul proton, le H2 4 protons, le troisième un proton, celui-là 2 protons, sur H5 un proton, celui-là 3 protons, on prend toujours le nombre entier, et celui-là c'est 6 protons. On passe à un autre exemple. هذا l'exemple كيف ما كتشوفوا سواء كتكون عندنا اون كورب ديال لا كورب دانتيغراسيون بهذه الطريقه هذه وكنحسبوا من هنا لهنا، سواء كيعطونا هاد الارقام هنا. هاد الارقام سواء كيكونوا المساحه ليغ ديال هاد البيك هنايا، اولا كيكونوا فقط هي هاد المسافه من هنا لهنا سواء بالسنتيمتر او بالمليمتر. المهم نسميو هاد لا هوتور H1 H2 H3 ونطبقوا نفس الطريقه. H1 sur H1 بما أن هي أصغر valeur 1,99، H2 sur H1 H3 sur H1 وناخدو نحسبو لو توتال سي 4. alors في هاد لو كا هادي شنو عندنا لو نومبر توتال ديال لو بروتون في هاد لا موليكول هو 8، ولكن حنا لقينا 4. هاد لا فالور 4 كتكون دائما سي اون فالور ريلاتيف، وغتكون عندها بالضروره واحد العلاقه منطقيه ما بين هاد لا فالور كي ريلاتيف وما بين لو نومبر توتال ديال لا موليكول. العلاقه اللي عندنا هي اننا لا ضربنا في جوج، الا درنا الضرب ديال 4 فوا 2 غيعطينا العدد 8، وبالتالي غادي نضربوا جميع هاد لي فالور اللي خرجوا لنا هنا فوا 2، يعني 1 فوا 2 سي 2، 1,5 fois 2 c'est 3, 1,5 fois 2 c'est 3. On dit le total هنا c'est combien? 3, 3, 6, 2, c'est 8. Alors c'est bien, le total عندنا 8 le total ديال les protons في la molécule c'est 8. دابا غادي نشوفوا كل سينيال شحال فيه من بروتون équivalent. عندنا le H1 il contient 2 protons, le H2 contient 3 protons et le H3 il contient 3 protons. بون نكتفيو بهاد لي 3 زيكزامبل. كنتمنى انكم فهمتوا كيفاش نقدروا نحسبوا لو نومبر ديال لي بروتون ايكيفالون بور شاك سينيال دو بروتون. ندوزو دابا لا مولتيبليسيتي ou bien le couplage spin-spin. شنو هو le couplage spin-spin؟ هي واحد هي l'interaction magnétique entre les spins اولا ما بين entre les spins ديال لي بروتون ديالنا qui se fait par l'intermédiaire، يعني عن طريق les électrons ديال la liaison chimique اللي عندنا. هاد l'interaction magnétique هي اللي ريسبونسابل على هذاك الملتيبلي اللي كان اوبسيرفيوهم. علاش كتبان لنا هنايا دو بيك في ان سول سينيال. هاد l'interaction magnétique هي اللي ريسبونسابل على هاد لو فينومين. دابا كيفاش نفسروا هاد لو فينومين؟ نقدروا نفسروه كالتالي. الا اعتبرنا هاد لا موليكول حيث هاد l'atome A و X مختلفين، ne sont pas identiques، وبالتالي هاد لي دو بروتون ils ne sont pas équivalents. هادشي هضرنا قبل في لا بارتي ديال لي بروتون équivalents، يعني l'environnement ديال هاد لو بروتون ماشي هو l'environnement ديال هاد لو بروتون، يعني هاد لو بروتون il n'est pas équivalent، هاد لي دو بروتون ils ne sont pas équivalents. نسميو هاد لو بروتون اللي بالازرق HA يعني مرتبط ليي على اتوم A، ونسميو هذا HX يعني مرتبط بالاتوم X. في هاد الحاله باغ اكزومبل لو بروتون HX نعتبروه بحال واحد المغناطيس ان ايمون اللي كيعطينا واحد لو شون، نقدروا نسميوه ان شون لوكال دلتا بيتا. نكتب لكم هادشي، سميوه دلتا بيتا، دلتا بي باردون، delta B, champ magnétique delta B. C'est un champ magnétique local. هاد delta B
بطبيعه الحال مختلف على لو شون ماغنيتيك اللي هضرنا عليه قبل بي زيرو اللي هو اللي كتعطيه لينا لاباراي. هاد لو شون لوكال اللي كتطبقوا اش اكس على اش ا يا اما كيتزاد كاضافه على لو شون اللي كتعطينا لاباراي بي زيرو، اولا كينقص منه، يعني بي زيرو زائد دلتا بي او بي زيرو زائد او ناقص دلتا بي. علاش كيكون عندنا زائد او ناقص؟ هادشي على حساب لورينتاسيون ديال لي سبين دو بروتون. هضرنا على بان لورينتاسيون دي سبين كتكون يا اما بوزيتيف اولا نيجاتيف، لحقاش عندنا دو زيتا دو سبين، ليطا الاولى الفا، لا دوزيام ايتا سي بيتا. هضرنا على هادشي في الانتروداكسيون في لا بارتي 2. الوغ كيف ما كتعرفوا كيف ما قلنا عندنا دو زيتا دو سبين، وقلنا سويت هاد لو نوفو شون اللي غتطبقوا اش اكس سور اش ا، هاد لو بروتون اش ا il va résonner à deux fréquences différentes بطبيعة الحال، وغادي يكونوا سيباري بهاد المسافة، بهاد لو ديبلاسمون يكونوا سيباري بجي. سي كوا جي؟ كنسميوها لا كونستانت دو كوبلاج. وهاد لي دو غي اللي كيمثلوا لو سينيال ديال اش ا، شنو كيمثلوا؟ هاد لو سينيال هنايا، هاد لا غي هنا كتمثل لا غي ديال لو بروتون ا كي فوازان ل اش اكس في ليطا الفا. وهاد الغي اللي هنا كتمثل سينيال ديال اش ا، حتى هي نفس السينيال ديال اش ا، ولكن مني كيكون فوازان ديال اش اكس في ليطا بيتا. مهم هادي حاولت اون جينيرال نشرح لكم بطريقه عامه، بطريقه عامه حاولت نشرح لكم ما امكن لو كوبلاج سبين سبين. يعني الشرح ديال هاد لا بارتي كياخذ وقت، وما بغيتش نعطي بزاف لي ديتاي، حاولت فقط انني نعطي هادشي اون بريف. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لو كوبلاج وعلاش كنلقاو هاد لا مولتيبليسيتي، علاش كنلقاو هاد لو ميم سينيال كيعطينا بزاف ديال لي بيك. الا بغيتوني نديطايي هادشي فقط خليو لي في لي كومونتير وقولوا لي نديطايي ونقدر ندير اون اوتر فيديو. دابا ندوزو دابا للتطبيق ونهضروا على لا مولتيبليسيتي اولا لا ريغل ديال ان ا ان بلس 1 يبلي. غادي ندير لكم هنا هاد ليكزامبل باش نقدروا نفهموا مزيان هاد التعريف. التعريف شنو كيقول؟ dans un spectre de RMN un proton ولا un groupe de protons اللي نعتبروا حنا هما هادو اللي بينا نيتوديوهم. هاد لو جروب دو بروتون عنده un nombre n. هاد n c'est un nombre entier. عنده un nombre n ديال لو بروتون équivalent voisin كنقول équivalent voisin. dans ce cas هو هاد لو بروتون c'est le proton voisin ديال هاد le groupe de protons. C'est-à-dire un proton équivalent voisin هو le proton qui est porté ou les protons qui sont portés par des atomes de carbone, j'insiste sur le carbone, voisin. بحال هاد le cas. يعني ce proton lié à ce carbone qui est voisin à ce carbone et à ce carbone. Alors نقدروا نقولوا بأن هاد le groupe de protons qu'on veut étudier عنده n protons équivalents. Dans ce cas, n est égal à 1. Un seul proton. Pour calculer, غادي نستعملوا هاد la règle ديال 1 plus 1. n plus 1. n plus 1 dans ce cas n c'est 1, يعني un seul proton équivalent voisin ديال هاد les 6 protons, il va nous donner 2. بمعنى le signal ديال هاد les protons en vert غادي يكون ان دوبلي. لو سينيال دو بروتون اللي كيجمع هاد لي 6 بروتون غادي يكون ان دوبلي. دابا الا كان العكس، الا هضرنا بالعكس، الا قلنا بان on veut étudier هاد لو بروتون، on veut savoir هاد لو بروتون، هاد لو سينيال دو بروتون
واش il est multiplié ou non. غادي نشوفوا le nombre n ديال les protons équivalents voisins. يعني غنشوفوا les protons qui sont portés par des atomes carbone voisins. Dans ce cas, le carbone il est voisin avec ces 6 protons équivalents. ماشي تقولي علاش ما كان علاش هاد لو بروتون il n'est pas voisin avec ce proton. كنأكد لكم خاصنا نشوفوا دائما les protons qui sont portés par un atome carbone فقط. كنشوفوا في هذه الحاله les protons اللي هما liés des atomes carbone ماشي hétéroatomes بحال l'oxygène ولا l'azote. Dans ce cas, si on veut étudier le proton en vert, شحال غادي يكون n هاد لو نومبر n شحال غيكون كيساوي شحال ديال لو بروتون ايكيفالون فوازان ديال هاد لو كربون ديال هاد باردون هاد لو بروتون. C'est 3 plus 3 c'est 6. Alors n c'est égal à 6. C'est-à-dire la règle شنو كتقول لنا n plus 1 c'est-à-dire 6 plus 1 c'est-à-dire il nous donne 7. C'est-à-dire هذاك لو سينيال ديال هاد لو بروتون c'est un septuplé كيتكون من 7 ديال لي غي. هذا هو لو سبيكتر RMN ديال cette molécule. كيف ما كتشوفوا عندنا 3 signaux qui correspondent à quoi. شفنا قبل باننا خصنا نحددوا لي بروتون ايكيفالون باش نعرفوا لو نومبر ديال لي غي. اولا لي بروتون ايكيفالون هنا عندنا هما في الاول هما هادو هاد لي 6 بروتون ils sont équivalents. هاد لو بروتون اونيك بوحدو هاد لو بروتون بوحدو بمعنى عندنا 3 سينيو 1 2 3. هاد لو بروتون غيتمثل بان سينغولي ما عنده حتى فوازان n تيغال 0. دائما خذوا هذه كقاعده بالنسبه لي جروب داتوم ديال كوم الكحول OH ولا NH2 ولا NH دائما كيكونوا ان سينغولي. ولكن شفنا قبيله بان هاد لو بروتون لو سينيال ديالو سي ان سيتوبلي يعني كيتكون من 7 ديال لي غي. هنا درت لكم فقط التكبير ديال هاد لو سينيال لحقاش ما بينش مزيان. الا حسبتو هنا عندنا 7 ديال لي غي وبالنسبه لهذا سي ان دوبلي. لقينا بان هاد لي بروتون كيتمثلوا بان دوبلي. هنا فقط صوره توضيحيه. ندوزو دابا لهاد ليكزامبل باش نفهمو مزيان هاد لا موليكول ديال البوتانول. نشوفو لي بروتون اللي عندنا. شوفوا لي بروتون ايكيفالون بيتا. شوفوا لي بروتون ايكيفالون اللي هما هادو. هاد 3 بروتون سون ايكيفالون وهادو يعني كنستعمل اللي دورت عليه بنفس اللون هما لي بروتون ايكيفالون. دابا نقلبوا على لي بروتون فوازان. نبداو من اليسار. هاد لي 3 بروتون شحال عندهم من بروتون ايكيفالون فوازان. القاعده الاولى شنو قلنا بان لو كربون كي بورت هاد لي بروتون يكون فوازان لو كربون الاخرين لي بروتون الاخرين. Ces deux carbones sont voisins, يعني هاد les protons ils sont voisins à ces protons là. وكاينه واحد une autre astuce اللي هي الا بغينا نعرفوا واش هاد لو بروتون فوازان لهاد لو بروتون فقط خص يكون عندنا 3 ليزون. بمعنى نحسبوا واحد لا بروميير ليزون 1 2 3 يعني هاد لو بروتون il est voisin à ce proton là. وهاد لو بروتون il est voisin à ce proton là. علاش 1 2 3 يعني هذه c'est une autre astuce باش كنعرفوا لي بروتون voisins. Dans ce cas, puisque les protons sont voisins à ces protons-là, yani n est égal à 2. 2 protons voisins à ce groupe méthyle. N est égal à 2. N plus 1, c'est-à-dire 2 plus 1, ça donne 3, mais maintenant un triplé. Le groupe méthyle va être représenté par le signal de protons triplé qui est 3 raies. On continue. Les deux protons équivalents, شحال عندهم من protons voisins. On va voir في الأول les carbones voisins.
هذا c'est un carbone voisin à ce carbone et celui-là c'est un carbone voisin à ce carbone. والقاعده الثانيه هي كنشوفوا واش كتحقق لنا قاعده ديال لي 3 ليزون. 1 2 3 alors ils sont voisins. 1 2 3 alors ils sont voisins. شحال عندنا في le total 3 plus 1 c'est 4. alors n est égal à 4. Donne le calcul c'est 5, c'est un quintuplé. بمعنى le signal ديال les deux protons كيتكون من 5 raies. On passe à ce proton unique ici. Il est voisin à ce groupe d'atomes et à ce groupe d'atomes. Ils partagent des carbones voisins. En plus, on vérifie la règle des 3 liaisons. 1, 2, 3. C'est 1, 2, 3. Le total, c'est 3 plus 2, c'est-à-dire 5. Si on fait le calcul, c'est 6, c'est septuplé. Puis maintenant, le signal de ce proton unique, il est composé de 6 raies. On passe les protons en rouge. Les protons en rouge, pourquoi n est égal à 1? Puis maintenant, le groupe méthyle, il a un seul proton voisin. On va voir. Ce carbone est voisin à ce carbone. Ce carbone, il est lié à un seul proton, H. La deuxième règle, on va vérifier la deuxième règle. 1, 2, 3. Alors, ils sont voisins. Wesh, les protons en rouge, ils sont voisins aux protons en vert. Non. On va calculer le nombre de liaisons. 1, 2, 3, 4. Alors, on a dépassé 3, ils ne sont pas voisins. En plus, le carbone, les protons en rouge, ce carbone il n'est pas voisin à ce carbone-là. Un autre carbone. Alors, n est égal à 1. Les كتعود على le proton unique. C'est un doublé. Le signal du groupe méthyle va nous donner un doublé. Un signal de proton composé de 2 raies. بالنسبة H qui est lié à hétéroatome oxygène. كيف ما قلت لكم بأن هاد لي جروب d'atomes OH غنعاودها OH NH NH2 دائما كيتكونوا من un singulier بمعنى ils ont un n égal à 0 يعني 0 voisin. Ils n'ont pas de voisins وبالتالي غادي يكونوا des singuliers. غنشوفوا دابا لو سبيكتر RMN باش نتاكدوا من ان التفسير ديالنا صحيح. ان singulier ici اللي كيعود على هاد H ديال لو جروب الكول. ان سيتوبلي ديال لو بروتون unique. un quintuplé ديال ces deux protons. un doublé ديال les protons en rouge et un triplé ديال les protons en orange. alors وصلنا للاخر ديال هاد لابارتي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا شويه معايا هاد الدرس وغادي نتلاقى معكم في لا فيديو الجايه ان شاء الله باش نديروا دي زيكسيرسيس. يلا الله يعاونكم.